السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في محل الساحلي للأدوات الكهرومنزلية. خوتي الأعزاز الأحباب، مرحبا بكم عند محل الساحلي، وديما مع جديد. دخلتنا pétrin ما شاء الله في الكوندور، راح نحكيو عليها شوية ونذكروا المواصفات اللي فيها، بالك تعجبكم إن شاء الله. نبداو بسم الله. عندنا هي pétrin كوندور، la marque نتاعها، ال garantie تاعها دائما 24 شهر، فيها 1600 واط، معناتها قوية جدا، 1600 واط. نبداو فيها tasse inox، فيها هذا خفاقة البيض، هذا اللي تخلط البيض، وفيها تاع العجينة double bras، هذا وحده، هذا تاع الفارينة، والزوج مع بعض يخدموا السميد، وهذا يخلط. فيها 5 fonctions. نبداو فيها tasse les jus تاني، فيها tasse les jus، وفيها الرحاية نتاع اللحم، راح نشوفوها مع بعض هنايا. بسم الله. هاي ليكم ال pétrin، هاي ليكم كوندور، tasse تاع قزاز ما شاء الله، فيه هذاك، فيه لترتين، tasse تاع ال jus ما شاء الله. هذا لصحاب dessert يديروا les jus. عندك الرحاية نتاع اللحم، شوفوا معنا الرحاية نتاع اللحم، رحاية ما شاء الله. Les pignons تاع ال pétrin كامل حديد، هذا ال pignon تاع اللحم او حديد، وهاوليك من داخل راهو حديد. ايوا، وفيه حاجة ما شاء الله يكوانسي bien، زيد تحكموا بالبورونه هذه يولي ما شاء الله ترحي اللحم. الأعياد اللحم كامل تروح viande hachée، عيد كامل يروح viande hachée. ايوا نزيروها مع بعض. فيها قلنا double crochet. ايوا تاني les pignons اللي لداخل حديد ماشي بلاستيك، هذه الحاجة مميزة فيها. تاني le prix تاعها ما نحكيوش عليه. نزيدو ايوا نرجعو لهنا، قلنا فيها 1600 واط، فيها 9 كيلو غرام، 9، هذه الميزان تاع ال pétrin كامل، والصافي 11.5 غير صافي. couleur فيها قلنا عندنا الكحل وكاين ال gris، الكحل وال gris. ال litrage اللي فيها دوك نشوفوه مع بعض. قلنا خوتي فيها هي تمشي بقوة 220 فولت حتى 240 فولت، 50 إلى 60 هرتز، 1600 واط. فيها قلنا 8 لترات، هذه الوحدة نتاعها 8 لترات، معناتها 4 كيلو، عجين تاع 4 كيلو، الحد الأقصى 4 كيلو. الطاس نتاعها فيه لترا ونص، الطاس تاعها فيه لترا ونص. خوتي نتوما عندكم ورقة عندكم، دليل الاستعمال، هذا تقراوه، الأفضل أنكم تقراوه. وفي حالة، بعد ما استعملوها وكاش ما يصرى لها problème، تعيطوا الرقم الأخضر، الرقم الأخضر تلقاوه في ورقة شهادة الضمان، شهادة الضمان ها هو الرقم الأخضر. المزيد من المعلومات، مزيد من المعلومات اتصلوا على الرقم 30 75، 30 75، تلقاوه في شهادة الضمان. هذا لما اتصلوا 30 75 يقول لك اضغط على اللغة العربية، اضغط على 1 لخدمة كوندور، اضغط على 1، تتكاسم 1 زيد 1، ومن بعد تلقاه يصوني لك التليفون، تستنى الاتصال، يحكيو معاك، يهزو اسمك، لا فيها problème راح يريقلوه لك في اقرب وقت ان شاء الله، يبعثوك لاقرب من، اقرب نقطة، لاقرب نقطة ل اقرب نقطة تدي لهم ال pétrin نتاعك يخدموها لك. خوتي نخليكم على خير، ان شاء الله ديما انا جديد. مرحبا بكم عند محل ساحلي ادوات كهرومنزليه. دخلتنا pétrin خلاف في الكينود، في الكينود، من بعد ندير لكم فيديو عليها اخر. مرحبا بالجميع في محل ساحلي للادوات الكهرومنزليه. محلنا متواجد امام متوسطه الشهيد العالم يوسف، امام متوسطه الشهيد العالم يوسف ببلديه كركره، امام تقريبا حدا المسجد. ها هو محل ساحلي للادوات الكهرومنزليه، مرحبا بكم. رقم الهاتف 07 77 77 12 54. لمزيد من المعلومات اتصلوا بنا على الرقم 07 77 77 12 54، 06 69 41 21 74، أو على صفحة الفيسبوك محل سهل للأدوات الكهرومنزلية، أو على صفحة الفيسبوك محل الساحلي للأدوات الكهرومنزلية. ما تنساوش دعمنا خوتي ب j'aime وتعليق، وقولوا لنا واش نديروا لكم الفيديو الجاي ان شاء الله. رانا كل مرة ندير لكم فيديو على كاش حاجة ان شاء الله. دخلتنا سلعه راهي تدخل كميات محدوده، سلعه جديده، كل مرة نجيب لكم حاجة مليحه. ثاني دخلتنا mini cuisinière هذه. خوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.